الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ومن والاه، أما بعد، فاتقوا الله يا عباد الله، واعلموا أننا نقف هذا اليوم مع فريضة من فرائض الله مفروضة على كل مسلم، غني أو فقير، صحيح أو مريض، ذكر أو أنثى، مقيم أو مسافر، في أمن أو في خوف. إنها قرة عيون المؤمنين ومعراج المتقين. إنها الصلاة يا عباد الله ركن الدين وعموده، ثاني أركان الإسلام، من تركها خرج من الملة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر. وقال: بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. وقد كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يرون شيئا من الأعمال تركه كفر غير الصلاة. وقال عمر رضي الله عنه: لا حظ في الإسلام لمن ترك الصلاة. وقال أيضا: من ضيع صلاته فهو لما سواها أضيع. عباد الله، إن الصلاة أول ما فرض الله على نبينا محمد من الأحكام، فرضت في أشرف مقام وأرفع مكان، هي أول ما فرض، وهي آخر ما أوصى به النبي أمته وهو على فراش الموت، حينما قال: الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم. أيها الإخوة، الصلاة لم يرخص في تركها لا في مرض ولا في خوف، فلا تسقط حتى في أحرج الظروف وأشد المواقف، كما في حالة الفزع والقتال. أما المريض فيصلي قائما، فإن لم يستطع فقاعدا، فإن لم يستطع فعلى جنبه، فالصلاة لا تسقط بحال ما دام العقل موجودا. إخوة الإيمان، الصلاة هي فواتح الخير وخواتمه. يفتتح المسلم بالصلاة نهاره ويختم بها يومه، يفتتحها بتكبير الله ويختمها بالتسليم على عباد الله. هذه هي الصلاة يا عباد الله، وإنها لكذلك وأكثر من ذلك، وهي الصلة بين العبد وربه، لذة ومناجاة تتقاصر دونها جميع الملذات، نور في الوجه والقلب، وصلاح للبدن والروح، تطهر القلوب وتكفر السيئات. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم 5 مرات، فهل يبقى من درنه شيء؟ قالوا: لا يبقى من درنه شيء. قال: فذلك مثل الصلوات ال5 يمحو الله بهن الخطايا. الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. قال تعالى: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. الصلاة مصدر للقوة ومبعدة للكسل. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين. الصلاة جالبة الرزق والبركة. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا نحن نرزقك، والعاقبة للتقوى. الصلاة خشوع وتعبد يمسح آثار الغفلة، نور وهداية يحفظ بإذن الله من سبل الضلالة والغواية. يا لحسرة من ضيع صلاته، ويله ماذا ضيع، لقد زيع ركن دينه، ويحه ما أعظم خيبته وما أشد غفلته. حرم قرة العين وراحة البال وبرد اليقين. أما سمع الزواج ما سلككم في سقر؟ قالوا: لم نكن من المصلين. يسمع منادي الصلاة والفلاح ثم يدبر ويتولى، فكأنه المعني بقول الله: وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون، ويل يومئذ للمكذبين. أما علم أن التكاسل والتهاون وقلة الذكر من صفات المنافقين؟ إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم، وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. ألا فاتقوا الله رحمكم الله، واستعينوا بالصبر والصلاة، وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله الجليل العظيم لي ولكم من كل ذنب، فاستغفروه وتوبوا إليه، إنه هو التواب الرحيم.